لو ألقت الدنيا عليك ألف سهم وسهم سيتحملها ظهر والدك عنك وسيكون لك حصنا من متقلبات الزمن وغيوم الأحداث لو بكيت أنت سينزل الدمع من عينيه هو ولو جرحت سينزل منه هو الدماء لأن الوالد هو الذي يرعى ويحوط هو الذي يربي ويوجه سلوا اليتامة الذين فقدوا آباءهم كم من بأس اللقوم وكم من انتقاس من الناس وجدوه الطفل بلا والد كالزرع بلا ماء وكالبيت بلا سقف إذا كان مع والده في مجلس يتكلم ويسمع صوته ويصبح فكاهة المجلس وإذا صلى في المسجد مع أبيه يصلي بجانبه أما إن فقد أباه يصلي في أواخر الصفوف لا تتأفف من أبيك فأكثر قراراته صائبة وأبثر قراراتك خاطئة أعرف أن كثيرا من الأبناء يضجر من قرارات والده يأمرك بما تكرر وينهاك عما تحب إن لم تعقه وتواجهه بالسوء يضيق صدرك بصنع أبيك وبقراراته لكن متى تكتشف حقيقة والدك عندما تكبر كلما تكبر كلما تقترب من عقلية والدك وتعلم أنه كان على حق تعلم أنك كنت تدمر وهو يرمم من ورائك أنك كنت تسعر النار في نفسك فيأتي هو ليطفئه ويبعدك عنها كان يقف بينك وبين دمار نفسك لو تركك لنفسك أقسم بالله لما وصلت إلى ما أنت عليه الآن وعندما تكبر وتصبح والدا ولك أبناء تعرف قدر أبيك وتتمنى أن يعود بك الزمان حتى تقبل يده وقدمه على كل أمر أمرك به وعلى كل ما فعله معك لا يمكن في هذه الدنيا أن تجد أحدا يخاف عليك ويتمنى لك السعادة كأبيك يأخذ من قوته ليطعمك ومن قوته لتقوى ومن عافيته لتصح يموت لتحيه والله لو خير بين حياته وحياتك سيختار الحياة لك لا تصدق أبدا المثل القائل إن جاءك الطفال ضع ولدك تحت قدميك مثل كازب